السلام عليكم معكم ديكوز مرحبا بكم في هذه لا نوفيل فيديو تاع لو guide algérien تاع Dark Souls 3. Voilà, on a fait la première zone, le cimetière, descendre كو شفتوا les différents ennemis. شفنا les mécanismes كيفاش نضربو كيفاش نسكيفي enfin شفنا à peu près le mécanisme تاع le jeu وانا رايح. هنايا كيما قلت لكم سي لو هب سونترال تاعنا رانا في لي شفو. هضرنا مع لا غارديان دو فو شفنا كيفاش نطلعو لو نيفو تاعنا سي تسويت. ويداني هنا ماشي في باطل باسكو اذا شفيتو في لونسيان فيديو انا ريكوبيري واحد ليتام كان هنا الفوقا جوستومون سيتي ان فراغمون ديستوس سيتي هاوليك سيتي هذا ليتام هذا فراغمون ديستوس. وهذا الفراغمون ديستوس هذا كي ريكوبيريوه نجو عند اوندري الفورجون هذا اوكي نديرو رونفورسي فيول ديستوس نعطولو لو فراغمون. Voilà, fiole des sus renforcé, nombre d'utilisation augmenté. Voilà, à ce moment-là, donc à l'occasion le feu de container, et ben, au lieu il y en a 4, il y en a 5. Voilà. Voilà. On démarre avec 5 fioles des sus, حاجة مليحة. نexpliquer لكم برك واش كاين لهنا في لو فو. Alors عندنا فواياجي نقدروا نفواياجيو entre les zones. فوالا ماشي كيما بلود بون باش نروحوا لون زون اونتر اون زون اي اون اوتر لازم نولوا لو ريف دو شاسور باش نروحوا لا زون الاخرى. هذا لا نقدروا نروحوا ديريكتومون لي زون اللي انا حابين نروحوا لهم. فوالا عندنا ثاني لهنا بلاصي دي سور. لهنا ما عندناش لي سور باش نبلاصيوهم. اورغانيزي الستوكاج تحبوا تستوكيو باغ اكزومبل بدا يكونوا عندكم في الانفونتير تاعكم بزاف لي زارم تقدروا تستوكيوهم. هذا brûler fragment de dose de mort vivant récupéré bien après fragment d'os هذايا une fois récupéré واحد نولو كي نوتيليزيو لا فيول دي ستوس تاعنا تزيد لنا بلوس دو بي في. فوالا الوغ حنايا سون بيرد دو طون واش نديرو سي كو نروحو ديريكتومون لا بروميير ميسيون تاعنا اللي هو لو غران مور دو لوتريك. هيا ا تو سويت. فوالا اي دوكو نوضو لهنا في هاد لا صال هادية سي با جوست شنو شغل نشوفو لهنا اون ايبي تورصادي فوق هاد الطبسي كبير هدايا فوق هاد لاكوب. فوالا نخرجو لهنا. الوغ حنا واش نديرو نحلو الباب ونخليكم تشوفو لا زون تاع لوتريك لو شاطو دو لوتريك كيفاش عامل. فوالا لو غران مور دو لوتريك. الوغ هنا بدينا في لا زون تاع لوتريك لو شاطو دو لوتريك هذا هو en sachant que l'Autriche c'est le roi. Alors حنا l'objectif تاعنا سي كيفاش نلحقو حتى الفوق ما نجوزو على لو بون هذا بالك نجوزو على البون التحتاني. اون فا اكسبلوري لا زون هذه على لاغوش ونسويت نجو منا بصح دوكا حنايا لوبجيكتيف تاعنا سي كو راكو تشوفوا ليها لتحت كاين شغل اون اورلوج ولا عندنا باب لتما هذيك لازمنا نروحو لها. ولوبجيكتيف تاع لا فيديو هادية الوغ عندنا دو فو دو كون عندنا واحدة وهنايا برك وعندنا واحد اخر جاي استناو تشوفوا وين جاي ان بو بلو لوان باقي لهيها. فوالا جاي لهيها نروحو نديبلوكيوه اكزاكتومون. وعندنا راكورسي نحلوه هنايا لتحتها برك. فوالا دونك سي اون زون شابه بزاف فيها دي زينمي جدد انا رايحين نتلاقاو افيك دي زينمي. شوفوا لهنا كي نطلعوا منه عندنا طريق نروحوا لها بيان ابخي عندنا نيتام ريكوبيريو لها عندنا دراغون ميت لهنا نحبطو من بعداك لتحت. مي بور لو مومون دوكا واش نديرو سي كو نحبطو لا زون هاديه لهنا. عندنا نينمي او مخبي مول الحيط هذايا او هنايا برك هاوليك شتو نضربو في الحيط نقيسو ما هو يقيسو. فوالا كونت لي زينمي فو ميو نروحو لهم بوكلي اون افون. الوغ عندنا زوج كلاب هنا لتحت عندنا هدايا بوكلي اون افون خلوه يخبط في البوكلي. فوالا جا صاحبو دوك يجي. فوالا نعمرو الاخر تاعنا عندنا نينمي قاعد هنايا ريكوبيري وينام. لو راكورسي اللي نحلوه سي بيان سات بورت لا. اون فات واش صرا لهنا جو ماتوندي با لينمي هذاك يجي اللي عنده شاقوره. عندنا كلب لهنا كيف بوكلي اون افون نخلوه يخبط.
نضربوه اون فوا نزيدو له لا دوزيام فوا. عندنا ان اوتر انمي هنا بالك عنده البارد شويه طويله نجو موراه نديرو له باك ستاب ولا ينوض ونديرو ينوض. فوالا هنا راكو تشوفو عندنا دي زيمي شغل مساجدين تقدرو تقتلوهم. فوالا وفات سكي سي باسي انا كنت داير في بالي سي كو نقتل الكلب لهنا ومن بعد نحبط ديريكتومون هنايا نصوطي هنايا هكذا هذاك اللي عنده شقوره كبيره نصوطي عليه نقتلو نروح نقتل هذاك ونعاود نطلع. مي جو نسي با علاش جا. الوغ اون فوا نقتل هادوما هنايا هذا وساجة الحشيش ما شفتوش. فوالا نجي هنايا ولا با بور لو مومون جو vous déconseille طلعو دوكا باسكو كاين ان انمي ان بتي بو صامت الفوق. نعاود نولي سيتي جوست بور ريكوبيري لام هذيك اللي جيت لهنا. شوفوا يا با دو بروبليم نشعل لو فو دو كون ونعاود نريح باش ريكوبيري الدم تاعي وريكوبيري لي فيول ديسيوس. فوالا دوك نشوفو لي زينمي اللي منا عاودو خرجو. الوغ حنايا دوكا نحبطو على لاغوش. الوغ على لاغوش عندنا بزاف لي زينمي بون هادوما اللي مساجدين ما يديرونجيوناش حنا اللي ديرونجينا سي هذا. فوالا وكاين واحد او طالع في دروج يفو كونساي تروحو تجريو ضربوه ديراكت. فوالا باسكو راكو تشوفو شغل عنده اون كلوش في يدو اون فوا يبدا يعيط ويكمل العياط تاعو وش يصرا ينوض كاع لي زينمي. الوغ هذا لو يلعب غمايضه هنا ينوض لو يلعب غمايضه هنا ينوض وش يديروا يجوا كاع يجروا عندكم يحبوا يقتلوكم. حنا نقتلو هادوما نذبحو شويه لي شتو شغل لو كان ما تاع شغل لو كان تيان طالي ان فراغمون دو بيار يعطيك صحه. شغل لو كان ما تهاوشوهمش ما يدناوش عليكم نتوما راحو قتلوهم ديراكتومون. فوالا باش نذبحو دي بوان زياده دي زام زياده. فوالا نزيدو هذا دوكا جو ديكونساي تحبطو منا. اونفان كيما تحبو تحبطو هذا لو دراغون ميت لهنا تحبو حبطو مي حنايا واش نديرو قبل ما نحبطو نجو لهنا او عندنا انمي عنده ين كلوش ها هوك نروحو نقتلوه. فوالا باسكو لو كان يكمل العياط تاعو هاد ثلاثه ينوضو. فوالا اللي كيديرو لي ديفيرون انمي اللي عامل لهنا اما كاع ساجدين يعبدو في لو دراغون. الوغ اون فوا نقتلو هادوما نطلعو دروج. شوفو اتونسيون باسكو كاين دو انمي. الوغ عندنا واحد او راقد وواحد راكو تشوفو في السيف تاعو راهو لهنا برك راكو تشوفو فيه. نافونسيو شويه ونولو اللود. فوالا نزيدو هذا بومب انسونديير. هنا سي عطانا دي جمال. الوغ لي جمال بون جو سي با اذا تسحقوهم ولا لي جمال تقدروا تشوفوا فيه بهم ان بو لوان نيكيبيوهم في لي زوبجي نسيليكسيونيوهم ونديرو كاري. فوالا يجبد لي جمال تقدروا تشوفوا دي بيزاج تحبوا تشوفوا عفسه ولا دي زينمي ولا كيما تحبوا. اون فوا نكمل منه ما نعاودش نولي منين جيت نحبط لتحت مي ماشي من الدرجه هذوك نحبط منها بور ريكوبيري ان ايتام. نجي مول لو دراغون نصوتي شويه على دوات باسكو بالك طيحوا لتحت نصوتي هنا برك وريكوبيري اون ريزين دو بان دوري. فوالا ريزين دو بان دوري وشنو هي سي كو كي تيكيبيوها فوالا هاي لي كي تيكيبيوها شوفوا كونفيغ لارم دروات لي بوفوار دو لا فودر سما لارم تاعكم تولوا تضربوا بها تولي فيها لا فودر تشد واحد 30 سكوند ولا. فوالا نحبطو هنا نقتلو مول غمايضه. اون فات حنا جينا من الفوق حبطنا قتلنا هادو جينا شتو شغل اون في لو تور برك. نزيدو هذا طوابل تقدروا تكسروهم من غولاد ولا تضربوهم ولا تكسرو. بومب انسونديير عندنا انمي هاو هنايا برك نماركيوه بوكليون افون. فوالا الوغ عندنا لهنا باب ما نقدروش نجوزو منها حنا نحبطو غير لهنا.
récupérer normalement une arme là, non? Voilà. Alors هنايا عندنا ان انمي او لهيها وعندنا ان دوزيام او منا. الوغ لا تكنيك شنو هي؟ سي نروحو نقتلو الاخر باسكو عنده اون اربالات. نبداو باه. انسويت يجينا هدايا عنده ان بوكليي نديرو ارما دو مان. لا تكنيك اون فوا فوالا باسكو كي واحد يكون عنده ان بوكليي اذا تضربوه بان سول ما ديزيكيليبراو مي ا دو ما تكونوا بلو فور. فوالا هنا لا تكنيك واش نديرو سي كو نطلعو دروج كاين باب ان بو في الفون نروحو ديراكتومون ليها باسكو يجي ان دراغون يتيري بالنار. الوغ نطلعو نجريو فوالا يجو لي زينمي ناتيريوهم ونروحو ليها. فوالا لي زينمي يموتو كاع. فوالا شتو لي زينمي ماتو كاع كيما يسمى. Alors à ce moment-là واش نديرو دوكا عندنا ان اوبجيكتيف سي دو ريكوبيري لي ديفيرون ايتام اللي من هنا. عندنا واحد زوج عندنا واحده في الفون وواحده اخرى مخبي مول لا ستاتيوات. لي دو ايتام برينسيبو حنا تاعنا اللي نسحقوهم سي هذاك اللي راهو في الفون كاع. الوغ واش نديرو نروحو نجريو نطلعو هاد الدروج. معليش النار راح تنقص لنا شويه دم معليش. ريكوبيريو هاد ليتام نزيدو هذا ونحطوه هنايا. فوالا لو دراغون ما فهمتش علاش طول باش يتيري النار. سي لا بروميير فوا. هاد لي زينمي شوفو نافونسيو غير لهنا لو دراغون يدور وجهو ويزيد يديك يدير. فوالا ريكوبيريو ان ايتام هنا سي تري امبورطون. بون امبورطون نو مي عطاني ان بونطالون نوريو لكم شحال من لو بونطالون. هاوليك فوالا بونطالون ما عنده حتى معنى. الوغ هنا نعاود نولي قعدو لي دو زيتام نستنى النار تروح شويه نعاود نطلع نجري ريكوبيري هنايا ان كو ان جوردان ندخل لو طون لي النار تروح يقعد لي ان ايتام نعاود ريكوبيري سي اون براز نورمالمون نعمر الدم تاعي نروح نجري ريكوبيري هاد الايتام وندير ديغولاد نولي بديغولاد باش نكون رابيد. فوالا اون فوا ريكوبيري هاد ليتام او فات اذا لقيتو روحكم في وسط النار هكذايا ما تسيوش تجريو لا ديرو ديغولاد. بداو ديرو ديغولاد حتى وين تخرجوا من لا زون. فوالا عندنا لهنا ان كوفر مي دوك نعاودو نوليو ليه. حنا واش نديرو نروحو نشعلو لو فو كون تاعنا باش يكونوا عندنا دو زون. فوالا الوغ هنا عندنا ان شوفالي يجي مليح نقتلو هاد لينمي نعاودو نوليو. عندنا ان شوفالي داكو تشوفو فيه هاهو نخلوه يجوز باسكو عندنا ان انمي غير لهنا على الدروات. تسمى دوكا نروحو عند لو شوفالي ديراكت لينمي يجي يتحامل. فوالا نخلوه يجوز نقتلو هاد لينمي. اون فوا نقتلو هاد لينمي ريكوبيريو هاد ليتام اون ام ونجوزو نجرو على لا دروات ديراكت على لا دروات نطلعو ديراكتومون الفوق باش نشعلو لو فو كون تاعنا. فوالا كاين ان ايتام ريكوبيري هنا سي فراغمون تيتانيت. نورمالمون عندنا ان انمي نصايبو في دارو يجي يستنى فينا جو سي با بالك نو ما كاشو. فوالا هاوديك اللي هي هاد لينمي. او فات واش راني ندير سي كو نريح في لو فو كون باش ريكوبيري لي فيول ديستوس تاعي. فوالا حنا جينا منين جينا من لا بارتي وراهي نو جينا منو. فوالا جينا من لهيه من الفوق من هذيك لا تور هذيك من لا تور هذيك الفوقانيه جينا من الفوق. الوغ هكذا ما عندنا دو فو كون شاعلين سكي انتيريسون دونك نقدروا نخرجوا هنا ولا لهيه. الوغ لو شوفالي جوز عندنا نوفو انمي لهنا عنده شغل اون داغ من داك يتيري بالمواس وكذا اللي كيدير شتو بوكلي اون افون اللي كيدير لينمي هذايا. فوالا
قبل ما نروح بلي لوان نروح نشوف لو كوفر هذاك فوالا اللي كيدير هذا ونروح نشوف لو كوفر باسكو يمد لي اون ارم انتيريسونت. الوغ En fait le coffre هذا c'est un ennemi. نتوما تشوفوا ان كوفر تروحوا تجروا تحلوه هو يحكمكم يبدا ياكل فيكم. كيفاش تعرفوا؟ روحوا هكذا دنيو لا كاميرا وتشوفوا لداخل شغل كاين دي زورغان هكذايا. دونك سي ان انمي. الو نديرو لو كومبا هذا. بون اوكي نضربوه اون فوا. نديرو ايبير دو ماي سي يحكمكم. الو هدايا الاخر تاعو سي كو ديرو اون غولاد تضربوه اون فوا اون غولاد ضربوه دورو عليه اشاك فوا يجي راح يضرب ديرو اون غولاد فوالا يضرب لي مايغيري يضرب كلش. هنا يسي يحكمكم مقعدلوش بزاف بصح شنو يقيسكم ينقص لكم بزاف فوالا. اون فوا يموت يمد لنا اون ارم اونفان اون ارم جديده سي اون اج دو غار ابيسال سي لا ميم اللي راهي عندنا كيما راهي عندنا باك لا ديفيرونس دوك تشوفوها سي كو هاد لارم هاديه دير دي شوفوا لارم تاعي يدير 125 بلس 29 وهاد لارم دير دي ديغا فيزيك 96 مي وشنو دير دي ديغا تينابر 96 ثاني فوالا. ما وريت لكمش لا كليمور لا كليمور هايديك سي اون ايبي بزاف شابه دير 138 دو ديغا بلس 20. الوغ انا راني نيكيبيها دوموندي 16 en force et 13 en dextérité فوالا. هايديك لا كليمور سي لارم اللي ريكوبيريتها من قبل. سي فري كو الضرب شويه ثقيل ماشي كيما لاش مي شنو اللي اسي بويسونت بدو ما تضرب دير دي زاتاك فيرتيكال هكذا. لاطاك الشابه تاعها سي لاطاك ار 2 اتاك دي ستوك تضرب البعيد ما يون ما ديرها فوالا تضرب البعيد. ولو كومبا هات تاعها شغل دير اون بوستور هكذا كي تحافظوا على ار 1 يدير هكذا فوالا. نعاودو نطلعو نشوفوا هاد لينمي ودوك تشوفوا لو شوفاليي لا تكنيك تاع لا تكنيك معاه شنو هي فوالا. او هنا الو لا تكنيك تاع الشوفاليي سي كو ندير الو نقدرو نضربو ديريكت يغادي فوالا. En fait la technique مع لو شوفالي كي جا يضرب ديرو اون غولاد بلوس زوج شغل هكذا زوج وحده زوج تجيبوها موراه باكستان. عطالي عطالي دي غونتلي نشوفوهم. شوفوا لهنا جو سوي 70% في البوا تاعي سي بور سا نقدر ندير دي غولاد. نشوفوا هاد لي غون اللي عطالي مي شنو لي غون اللي عطالي سي فري كو ملاح يزيدو لنا في لي ديغا مي شنو البوا تاعي راني جو سوي 74 نقدر نحي الكاسك فوالا نحي الكاسك فوالا. اون فوا نقتل هدايا نجي لهنا ريكوبيري دي بومب انسونديير. عندنا هني نميل تحتو هاو خلوه يضرب هيك نديروه نزيدو هذا نديرو له باكستاب فوالا. لتحت نقدرو نحبطو نزيدو نحبطو مي مازال ماشي في هاد لا فيديو اللي نحبطو اونفان نشوف اذا كفاني الوقت نحبطو من بعدا. ريكوبيري وينام نجو لهاد لا زون. الو نشوفو دو زينمي هنايا واحد طالع في السلم واذا كنت تشوفو بيان كاين واحد مخبي غير لهنا. بون اللي كيديرو هذا نوريلكم فوالا. الو حنا غير نروحو نضربو لي زينمي هادوما هذاك وتشوفو يديها معلق لهنا يجي يضربنا ديريكت. الو نروحو اللي كيديروه باي باي واللي كيديرو هاد لي زينمي فوالا. نيكيبيو لي بومب انسونديير
باسكو هنا عندنا انمي راح يتحول. الوغ وراهو لينمي اون كاسيون. راكو تشوفوا هذا اللي راهو فوق راسي لهنا، هذا هو اللي راح يتحول يولي اون بات. جو ديكونساي تضربوا معاه بالسيف ولا تيريو عليه غير بلي بومب انسونديار. شوفوا لا تكنيك سي كو نافونسيو، تقدروا تقتلوه ديراكت، نافونسيو نماركيوه. شوفوا بدا يتحول، غير يتحول يتيريو عليه بكاع واش عندنا. نزيدوا له وحده، اون فوا نزيدوا له وحده نهربوا نطلعوا لهنا. فوالا نطلعوا لهنا. هو هرب، نسي نقيسو هكذا. الله قصتو. فوالا ما قعدلوش بزاف، يجي نزيد له وحده ونقتلو. وفات لا تكنيك هو نورمالمون يجي هنا لتحت، كي يجي هنا لتحت فيرويو وتيريو عليه. بصح انا علاش تيريت عليه كان راح لي ليها، كي تكون عندكم مين بومب ولا موس ولا ديروا في بالكم شغل لا لوا د لا فيزيك، اشاك فوا طلعوا لا كاميرا وتيريو يتيريها بعيد، دونك كالكوليو له. فوالا هاد لينمي على قتلتو، على خليتو يتحول، تقدروا تقتلوه قبل ما يتحول. علاش قتلتو انايا؟ باش ريكوبيري ان فراغمون دو تيتانيت. Deux fragments titaniques. Ah, tu as parlé de deux fragments. C'est pas normal. Eh ben, j'ai de la chance, Liam. Récupérer 3 bombes là, non? Une fois, نجي لهنا نقتل هادوما، ما يجينيونيش. سي با إذا كنت تسمعوا في واحد لوسون شغل كريستاليزي. راكو تسمعوا فيه لوسون هذا. الوغ هنا مور هاد القرموط الصغير عندها ليزار، كي نقتلو يمد لي دي بيير. ان بتي ليزار هكذا، دوك تشوفه. فوالا هاوليك هذا. مي لا توندونس يهرب، دونك يهرب ومن بعد يريح واحد 5 سكوند هكذا يستابلي ويتخبى، ما تزيدوش كاع تشوفوه حتى وين تروحوا لي شفو تولو باش تصايبوه. ريكوبيري اون غروند دام هنا. نجي هنا نصوتي هنا برك، ندور على لاغوش. Récupérer des bombes incendiaires noires. Les bombes incendiaires noires, elles sont puissantes على les bombes incendiaires. نقتل هذا وعندي واحد في لو فون لهيها. الوغ راح نجري. فوالا نقتل باسكو علاه هذا كي يكون هنا يتير عليكم، الوغ يكون واحد معلق هنا والاخر معلق منه. استنى تشوف. فوالا انا نشوفو واحد طالع في السلم تاني، كيبان نتسناوه ما يجي يلحق. جو نسي با علاش هو طالع، جو نسي با وين كان. والله ما على بالي وين كان، مشاو طالع ما يبان عاود هبط. اوكي ريكوبيري 3 بومب انسونديار واحد اخرين. عمرو شويه دم. الوغ هنا ندخلو على لاكوش ونطلعو نقتلو هذاك لينمي اون ساشون كاين ان انمي مورانا. نقتلو هذا ونعاودو نحبطو منه باش لينمي اللي كان مورانا يجينا ساهل من بعد. فوالا اون فوا نقتلو هذا كاين انمي مخبي هنا بك. فوالا ريكوبيريو امولات دو شاسور دو مون فيفون. دوك نوريكم لامولات هادية وشنو هي. عندك بك كاين انمي على دغوات هنا نقتلو. وفات هذاك اللي كان طالع واقيلا كان معلق هنا من قبيل ولا. ريكوبيريو ان فراغمون تيتاني صافي بليزير، راني غير ريكوبيري في الفراغمون. الوغ لامولات وراهي هاي ليك امبيش لا ريكوبيراسيون دي سوس دون اون زون ريدويز. باغ اكزومبل اذا يدخل كونتركم كي جوار ولا وتيريو عليه بهاديه ما يقدرش يسواني روحو. عندي ان شيفالي هنا ايبي ا دو مان، عنده ان بوكلي كبير اون لونس يدور. لا جوج تاع لونديرونس تاعي خلاصت. سي با اذا ندير له اون اتاك دي ستوك نقيسو. فوالا شفتو شحال ضرب بعيد استوك، عطالي والو المسمار. ريكوبيري اون ام هنا. شوفو هاد لا زون هادي لي مانيفيك. فوالا عندنا 1100 وهنا لتحتو.
دونك نولو نرجعو البوكليي تاعنا دوك نقولكم علاه باسكو تو سامبلومون عندنا ان انمي او هنا برك هاو داك حايب يخدعنا الوغ نجولو هكذا ماركيوه بوكليي يخبط في البوكليي و ريكوبيري اون ايبي لارج ايبي لارج سي تاع وسمو تاع لو كان ديتو شيفاليي تبداو بليبي هادي فوالا هاي ليك اون ايبي رابيد اسي سامبل نعاود ندير لاكليمون اذا راكو تشوفوا لو بوكليي تاعي عم كيقيسوني في البوكليي نقصوا لي شويه دم سي نورمال باسكو لا ريزيستانس تاعو البوكليي لي دو 86 شوفوا بويسونس دو غارد 86 دونك سي تو افي نورمال نكمل نمشي en sachant que par la suite نعاود نطلع لهنا فوالا نجي لهنا نروح ريكوبيري ان بوكليي على دوات عندي ان انمي نقتلو رابيدمون عندي un coffre à récupérer un bouclier. On rempart direct de l'argent. C'est un bouclier très intéressant parce qu'il résiste 100% les dégâts physiques. Alors, n'équipé, je suis à 86 le poids, ça va. Un des ennemis maintenant, on va tailler un item, ça fait plaisir. الو هنايا لتحت عندنا دو زينمي عندنا واحد داون هنا واحد حابط من الدرج عندنا هاد الكلب هاد الكلب سو بونسي ندير عليه دونك سكي بيان سي كو يروح ليه الاخر فوالا باش ناتيريهم في زوج الو هذا يصوتي هكذا نجي موراه هكذا يقعدوا لي دو زينمي لتحتو الوغ ناتيري هذاك دوك يشوفني يجي فوالا ما داكشي اللي كان حاصل بين الكراسو فوالا نجي موراه فوالا ريكوبيري ليتام تاع لينمي تاع من قبل ايبي لونغا تيان الوغ نقتل هذا اوكي قاسني دو فوا يعني اوكي عندي كلب واو الكلب هذا كان هنا لتحت وين ريكوبيري اون كلي اون كلي هذه لا سيلول دوك نوريلكم وشنو قلت لكم من قبيل يا اخي كي بدينا لازون قلت لكم كاين نقدروا نحبطوا لتحت مي بور لو مومون ما نحبطوش باسكو علاه نسحقوا هاد لاكلي ان فراغمون ديسوس واحد اخر وهنايا كاين نيتام اللي هو فراغمون دو تيتانيت صافي بليزير الو قبل ما نحبط نعاود نطلع بور ريكوبيري دي نوريلكم لي بي لونغ Alors l'épée longue هايديك فوالا هذه هي ليبي نو او فات هذه هي ليبي اللي تبداو بها بشيفالي ماشي الاخرى ماشي ليبي لاش سي ليبي لونغ فوالا نعاودو نرجعو لاكليمور تاعنا نعاودو نطلعو باسكو اون فا ريكوبيري نوتر ايبي نجو منين قتلنا لو شيفالي برك هاد الخطره ندوزو منها وفات حنا وين قتلنا الشوفالي من قبل سيكو جينا منا هكذا حنا قبالة قتلنا هذا مي كاين اون اونطري منو نحلو ان كوفر و ريكوبيريو ان ايتام الوغ ليتام اون كاسيون سي لي فلور فيرت لي فلور فيرت كي يكون الدم تاعكم ناقص باغ اكزومبل شوفوا هنا الدم تاعو ناقص سي جو يوتيليزي وحده دوكا لو كان يوتيليزي لا فيول دي سوس تاعي تعمض لي بلوس دو سون فوالا ايبي دروات داسورا ما نقدروش نيكيبيوها جاب لي ربي باسكو دوموندي 12 فوا فوالا مي ليبي اون كيسيون هايديك
فوالا اون فوا نكمل منا نعاود نهبط. En fait, كي تكونوا تقال كي تكونوا بلوس دو 50% تصوتيو، كي تصوتيو اون زون صغيره تنقص لكم الدم. نو لا فلور فيرت في الهيال يعني غلط. En fait لا فلور فيرت وشنو هي؟ سي كو تزيد فوالا ريكوبيراسيون دو لا كونستيتيسيون بريفمون، سماتيك لا كونستيتيسيون تاعنا تاع لونديرونس تزيدها رابيدمون، تلفت لي معاها حاجه واحده اخرى. En fait هنا نصوتي عندي ان انمي هنا برك récupérer une rapière. نجي لهنا récupérer une braise. الوغ الانمي هدايا بور لو مومون مازال ما نقتلوه، نعاودو نولو له. نجو لهنا ما يتبعناش، هو كي نجو لهنا ما يتبعناش. عندنا ان انمي هنايا وعندنا واحد اخر الفوق عندو فوالا تري بيان. اون فوا نقتلو هادوما عندنا ان ايتام ريكوبيريوه هنايا اون ام، ونقدرو نانفوكيو ان بيرسوناج هنا يجي يعاوننا. مي بور لو مومون نو، بور لو مومون راحو نفتحو لو راكورسي تاعنا. قعدت لي اون فيور قعد لي اون فيور لوي. الوغ نجو هنا باك ريكوبيريو اون ام فوالا، ومن بعد نعاودو نوليو لهنا ما تقلقوش. نطلعو ريكوبيريو اون فلور فيرت هنايا هايليك، ونروحو نقتلو غير نقتلو هاد لينمي. اون فات كاين صحابو يجو الوغ اللي كيديرهم. سكي بيان مع لا كليمور سي كو كي تضرب ا 360 دوغري. شوفو فوالا سي سا سكي بيان. نحلو لو راكورسي تاعنا. فوالا قبل ما نحلو الراكورسي ريكوبيريو هاد المواسل لهنا كوطو دو لونسي، نحلو لو راكورسي. الوغ هنايا عندنا خرجنا وين قتلنا هذاك مول شاقورا من قبيل. فوالا هاوليك نجو موراه. شتو دوكا بالبوكلية ما ينقص لنا والو كيف هكا. نزيدو هذا ولي زينمي تاع لا زون هادي لازم نقتلهم باش كي نطلع لو فوتكون ما يتبعوناش. الوغ عندي برك الفوق واسمو هذاك اللي عنده اربالات اللي كيديه. عندي الكلب راهو يتبع فيا. فوالا يمثل لي ديكاو تري بيان. اون فوا راني نخمم اسك نولي لي شفو ولا بون ما نوليش لي شفو. نو نروح لا زون هذيك اللي هذه قلت لكم من قبل مازال ما طاحوا عليها، باسكو عندنا نوم عندنا هذوك العباد اللي ترانسفورماو. فيو كو عندنا لي بومبان سوني عندنا 9 نسيو نروحو نقتلوه. مام اذا قتلنا رانا قدام لو فوتكون انا لهنا برك. عاود مدلنا ديكاو صافي بليزير. فوالا الوغ سي با بين نعاود نهبط لتحت اللي كيدير برك الكلاب هادوما. فوالا نزيدو اللي كيديرو هذاك الكلب هذاك. وعندنا هاد الانمي نجو مورا. فوالا اون فوا نقتلو هادوما. الوغ لينمي اون كيسيون شكون هو؟ لينمي اون كيسيون سي دوك نوريهولكم. راكو تشوفو عندنا واحد عنده اربالات، واللي راهو قدامو اللي راهو فوق راسي لهنا هو اللي راح يترونسفورما. الوغ انا واش ندير؟ نروح نقتل اللي عنده اربالات هو الاول. فوالا هذا غير يترونسفورما هضمو كاع واش عندكم. فوالا تيريو عليه. فوالا
نديرو ديرولاد. هكذاك وقاسنا. نورمالمون دوكا ما قعدلوش بزاف. نعاود نطلع له نخليه يتكالما شويه وباك نعاود نطلع له. اسبيرون يكون داير. هو يستنى. الوغ هنا واش نديرلو؟ الوغ نافونسيلو شويه ونعاود نحط. نورمالمون يتبعني. نو ما تبعنيش. نورمالمون هنا يتبعني. ايا هاتيا. تيريت على الحيط مات. وفات تيريت الفوق على الحيط. مي هي نورمالمون يجيكم من لهنا كي تاتيريوه يجي هنا تقدرو تكملولو. الوغ ريكوبيريو ان فراغمون تيتانيت اون براز صافي بليزير. عندنا ان ايتام هنا تانيك سي ان ارك. دونك تحبو تيتيليزيو لارك ولا ايكيبيوه لهنا. يدوموندي 14 زون ديكستيريتي. فوالا فوالا نورمالمون يما ريست غيان في لا فيديو هاديا. في لا بروشين فيديو راحو نديرو لا دوزيام زون. انفان ماشي لا دوزيام زون. راحو نسلكو نحطو لتحت يا اخي ريكوبيرينا اون كلي نحطو نحلو لا سيلول نشوفو واش فيها. نروحو نقتلو هذاك اللي كان يدور على الرون بوان لتحت اللي هربنا له. وريكوبيرينا وين نوريلكم لا غابيار ما وريتها لكمش. هاي لا غابيار هاي لك. هاي لك لا غابيار هادي هي. شوفو قدام شغل سي دي زاتاك دي ستوك. فوالا هادوما كيف كومبا تاعها. فوالا سي بوستور يولي اللور انسويت يضرب. فوالا اونفا اللي يحبو يلعبو بلا غابيار. انا دوكا نولي لي شفو نطلع لو نيفو تاعي نطلع النيفو تاع لي زارم تاعي. فوالا فيو كان عندي لا كليمور وعندي لي فراغمون تيتاني الله يبارك. عندي شحال؟ عندي 8 دونك باك نقدر نطلعها بليس 2. بصح قبل ما نطلعها فوالا نطلعها بليس 2. Je vais renforcer la fiole des sus parce que fait un fragment. Voilà. Donc il y a un distant. Alors, renforcer arme. Ah, il est là qu'il est mort. Alors, qui fait l'arme? Plus 1, demandez comme 2 fragments. Plus 2, demandez comme 4. Et plus 3, demandez comme 6. Mais en tout, ils ont comme 12 fragments. Parce que tu l'auras plus 3. Alors, on a un plus 2. فوالا لهنا يدوموندي عندي قعدوا لي غير زوج يدوموندي 6. يدوموندي 4 واحد اخرين. فوالا اون فوا نطلعها بليس 2 نجي لهنا امبريني ارم. جو في لامبريني اذا شفيتو في الديبي تاع لو جو يا اخي لي روليك هادوك اللي عطاونا كوم كادو يا اخي حنا خيرنا جام دو فو. الوغ انا واش ندير؟ جو في لامبريني اون جام دو فو. هاي لك فون انفوزيها تولي دير دي ديغا دو فو. شوفوا قبل ما ننفوزيها تكون دير 165 بلس 27 دو ديغا. ودوكا كي ننفوزيها تولي دير تنقص تولي دير 129 بلس 129. الوغ لي 129 الاخرى سي دي ديغا دو فو. سي تري انتريسون. نطلعها فوالا. الوغ لارم تاعي دوكا يدير دي ديغا دو فو. نروحو نطلعو لو نيفو تاعنا نشوفو برك نتلتقو هادوك لي زام اللي جبناهم قاع. فوالا 7000 ام نورمالمون نقدرو نطلعو سوفيزامون. نطلع 20
نطلع 20 لا فيتاليتي تاعي. فوالا très bien. تانيك je vous conseille تشريو دوكا à ce moment là تروحو تشريو une torche باسكو علاه نسحقوها ان بو بلو طار. هاد لا طورش هادي نشروها دوكا خير ملي نشروها بلو طار باسكو من بعداك بلو طار تالمون نولو نسحقو لي بوان الوغ 100 بوان 100 تالمون نولو نسحقو لي زام ايماجيني 100 زام راكو حين تشحو عليهم الوغ يفو ميو كان فلوس عدوك نشروها ونخلوها دكوتي. فوالا فوالا تري بيان. الوغ فوالا سي لا فان تاع لا فيديو هادية. بون هذا نهضرو معاه اون سي جامي كيما يمدلنا. وي نسيت حاجه تانيك فيو كي طلعنا لارم تاعنا الوغ راحو نقتلو هذاك لو بي ان جي. ان فات كي تبداو لا زون شغل يجي ان برويا هكذا جو سي با بالك سيت ان طون دو شارجمون ولا جو سي با سي كوا مي دوك يا راحو نقتلو هذاك لو بي ان جي اللي شفناه في الديبي قلت لكم مازال ما تقتلوه سي با المومون. الوغ راحو نقتلوه دوكا نبروفيتيو بالك يمدلنا بلوس دام او موا نزيدو نطلعو لونديرونس تاعنا شويه قبل ما نقتلوه اللي كيديرو هاد الجنود. ودوك تشوفو لارم ا بلوس دو تاعنا اللي اسي بويسونت باش سي هاد لو بي ان جي هدايا. الوغ لو بي ان جي هدايا بوكلي اون افون نخلوه واش نديرولو اتاك ديسلوك وضربه موراها وغولا دون اريان. هادي هي لاسيوس تاعو تقدروا تروحوا تضربوه ديراكتومون ديسلوك ولا دون اريان. فوالا قعدت له ضربه والسلام عليكم. فوالا ما قاسنيش كاع. ريكوبيريو اوشي كاتانا بلوس حوايجو دوك نوريلكم لي ما عندهم حتى معنى حوايجو. الو عنده هادي بلوس هادي جو كخوا. فوالا سي تو هذا واش عنده اوشي كاتانا سي لو صابر اللي دوموندي 16 ديكستيريتي ملي كيبيع جوست باش تشوفه. هاهم ليك حوايجو ما عندهم حتى معنى اوكين ريزيستونس اي لو صابر هاك شي ضرب. فوالا اتاك ار 2 اتاك دي ستوك بدو مان كومبا هالت تاعو يدخل لي بي تاعو في لو فورو باش تعبزو هكذا يروح يضرب هكذا ولا. فوالا دونك ريان دانتيريسون. معليش كي قتلناهم عطانا كيلكو زام نزيدو نطلعو ان نيفو في لاخر. شحال يدوموندي دوكا هي يدوموندي 2300 دونك نقدرو نطلعو بان نيفو. نطلعو ان نيفو في لونديرونس. هيا في لونديرونس نديروها 13. فوالا اوكي. عندك باك جو في ديزيكيبي هاد ليكيبمون. نعاود نلبس ليكيبمون تاعي. فوالا ونعاود ندير لارم تاعي. تري بيان. اون فوا كملنا في لا دوزيام فيديو انا حين نحلو كيما قلت لكم نحلو لا سيلول. نروحو نشوفو اون زون جديده اللي كنا نشوفو فيها من الفوق هذيك لوغلوج. نروحو نشوفو لي ديفيرون شيفالي اللي كاين تما اي لو بوس تاع لا زون هادي. فوالا نقول لكم يعطيكم الصحه اللي تبعتوا معنا لا فيديو هادي. اذا عندكم دي كومونتير كيما نسينا انيتام ولا قولوا لنا. اي على بروشان ان شاء الله والسلام عليكم. نو ماشي هذا. فوالا